السلام عليكم ومرحبا بكم في قناه تفوق بامتياز. في هذا الفيديو غادي نقوموا بالتصحيح ديال لي كيسيون جينيرال اللي ديجا حطيت لكم قبل واللي معلقين بالقصه ديالنا لو ديرني جور دان كونداني. عطيتكم 30 سؤال كلهم معلقين بالبارتي الاولى ديال القصه، يعني مني كان لو كونداني في بيسيتر، يعني من لو شابيتر 1 حتى لو شابيتر 21. هاد لي كيسيون معلقين بهاد الفصول هادو بالضبط. نتمنى انكم تكونوا خدمتوهم. ودابا غادي ندوزو باش نبداو التصحيح ديال اول سؤال ديالنا. كالي لو جونغ دو رومون، شنو هو النوع ديال القصه؟ كالي سا دات دو باريسيون، شنو هو التاريخ ديال النشر ديالها؟ القصه ديالنا النوع ديالها رومون اتيز، يعني كتدافع علينا على واحد ليدي، على واحد الفكره اللي هي لابوليسيون دو لا بين دو مور، والتاريخ ديال النشر ديالها هو 1829. كالون ني لوتور، شكون هو الكاتب؟ الكاتب هو فيكتور هيغو. كي لو ناراتور دون سو رومون، شكون هو الراوي في هاد القصه هادي؟ لو ناراتور ايت ان كونداني امور، يعني هو واحد الشخص اللي محكوم بالاعدام، ما عارفينش الهويه ديالو، ما عارفينش الاسم ديالو. كالي سون بورتري فيزيك؟ كيل اج ا لو كونداني؟ شنو هما المميزات الجسديه ديال هاد لو كونداني وشحال العمر ديالو؟ إلي جون فور اي سان، يعني لي بورتري فيزيك ديال لو كونداني هو باقي شاب يعني وقوي البنيه وصحيح. العمر ديالو إلي دون لي كورونتين، هو تقريبا في الأربعين. كالي لا سيتياسيون فاميليال دو كونداني؟ الوضعيه العائليه ديالو. كالي لا سيتياسيون دو كونداني؟ والوضعيه الاجتماعيه ديالو. بالنسبه للوضعيه العائليه ديال لو كونداني غنقولوا انه مزوج، إلي ماريي. الوضعيه الاجتماعيه إلي بورجوا، يعني بزاف ديال لي زانديس كاينين في القصه كيشيروا لان هذا البطل ديال القصه هو من العائله البورجوازيه. Quels sont les 3 lieux de séjour du condamné par ordre؟ شنو هما الاماكن اللي غيكون فيهم لو كونداني في القصه واللي مهمين بزاف وخاصنا نعطيوهم بالترتيب؟ Quel est le courant littéraire de l'œuvre؟ شنو هو التيار الادبي ديال القصه؟ Pourquoi le condamné écrit-il؟ وعلاش لو كونداني قرر انه يكتب؟ الاماكن اللي غيكون فيهم لو كونداني، اول مكان هو بيسيتر، كونسيرجوري، لوطيل دو فيل. كيف قلت لكم لو كونداني غيبقى في بيسيتر 5 ا 6 سيمين. لو جور دو سون اكزيكوسيون غادي يحولوه من بيسيتر غيديوه للكونسيرجوري، غيوصل له مع 8:30 مع 3 ديال العشيه، غيهزوه من الكونسيرجوري باش يديوه للوطيل دو فيل فين غادي يتعدم. قدامها كاين لا بلاص دو غريف او لور دو ليكزيكوسيون ديال لو كونداني، الساعه ديال الاعدام ديالو هي 4. مي ما عرفناش حنا في الاخر واش تعدم ولا لا، عندنا لا فان اوفيرت. بالنسبه للتيار ديال القصه كورون رياليزم، تيار واقعي. لو كونداني ايكري بور موا سوفرير، لو كونداني قرر انه يكتب باش انه يعني ما يبقاش يعاني بزاف، او بيان بور دريسي ان ميساج او جوج، ولا حيت باغي يصيفط واحد الرساله لهاد القضاة. درتو هادي صحيحه، درتو هادي صحيحه، درتوهم بجوج كيتحسب لكم الجواب صحيح. Quelle est la thèse défendue dans ce récit؟ شنو هي الفكره اللي كتدافع عليها هاد القصه؟ Quel est le point de vue dominant du narrateur؟ يعني le point de vue هي الفوكاليزاسيون. En quel mois s'est ouvert le procès du narrateur؟ في اي شهر يعني تم البحث والمحاكمه ديال لو كونداني؟ لا تيز اللي كاينه واللي كتدافع على القصه هي لابوليسيون دو لا بين دو مور، الغاء حكم الاعدام. الفوكاليزاسيون interne، يعني البوان دو فيو اللي عندنا، الرؤيه عندنا داخليه. علاش؟ لو ناراتور اي او ميم طون لو بيرسوناج برينسيبال اللي كيكون كيعاود لينا كيكون هو البطل، دونك كنكتبوا فوكاليزاسيون انترن. لو كونداني غتتم المحاكمه ديالو في شهر 8 في لو موا دوت. كان ميساج اي فوني لويسيي او كونداني؟ شنو هو الميساج اللي جاي يخبر بيه داك المأمور ديال السجن لو كونداني؟ Quelle sentence éventuelle l'avocat a-t-il prédit pour le condamné؟ وشنو هي العقوبه اللي كان كيتوقعها المحامي غادي يتم الحكم عليها، غيتم الحكم بها على لو كونداني؟ الويسيي est venu l'informer que son pourvoi est rejeté. هاد الويسيي هذا جا باش يخبر لو كونداني ان الطعن في الحكم ديال اللي دار تم الرفض ديالو. لو كونداني ديالنا كان المحامي ديالو متوقع انهم غيحكموا عليه بلي طرافو فورسي بيربيتويتي، يعني غيحكموا عليه بالاعمال الشاقه المؤبده. السؤال الموالي: d'après votre lecture de l'œuvre quel crime a commis le condamné؟ من خلال قراءتك للروايه شنو هي الجريمه اللي ارتكب لو كونداني؟ الجواب كيكون بهذه الطريقه هذه.
crime de sang ولا probablement un meurtre. يا إما نكتب جريمة فيها دم ولا احتمال أنها غادي تكون جريمة قتل. À quel moment de la journée on vient annoncer au condamné le dernier jour؟ يعني في أي وقت في النهار جاو باش يخبروا له condamné بأن هذا هو آخر نهار ليه في الحياة. Quelle langue parlent les autres détenus؟ اشنا هي اللغة اللي كيهضروا بها les autres détenus؟ Comment s'appelle l'amour d'enfance du narrateur؟ ديك الحبيبة ديال الطفولة ديال الراوي ديالنا اش كان الاسم ديالها؟ De combien de personnes est composé le jury؟ شحال من شخص كتكون ديك الهيئة اللي دارت المداولات على قبل لو كونداني؟ الجواب ديال السؤال 17 لو كونداني تخبر ان هذا اخر نهار ليه في الحياة لو ماتان يعني في الصباح. اللغة اللي كيهضروا بها لي زوطخ ديتونيو يعني لي زوطخ بريزونيي هي لارغو لغة السجناء. الاسم ديال الحبيبة الطفولة ديال لو كونداني سميتها بيبا. هيئة المحلفين كتكون من 12 جوغي يعني 12 شخص اللي داروا المداولات باش يصدروا الحكم النهائي على الشخصية الرئيسية ديالنا. À quel spectacle le condamné a-t-il assisté dans la prison de Bicêtre؟ يعني اشنو الحاجه اللي حضر لها لو كونداني ملي كان باقي في السجن ديال بيساتر؟ حضر لداك الترحيل ديال دوك لي فورسا اللي محكومين بالاعمال الشاقه. Quelles sont les femmes qui comptent beaucoup dans la vie du narrateur de la plus âgée à la moins âgée؟ شكون هما العيالات النساء اللي كاينين في الحياه ديال لو كونداني واللي زعما هاز ليهم الهم وخاصنا نعطيوهم بالترتيب من الاكبر سنا الى الاصغر سنا. Quel âge a la fille du condamné lorsqu'elle a visité؟ وشحال كان العمر ديال هاد بنت لو كونداني اللي هي ماغي مني جات كتزورو؟ لو كونداني حضر لينا لو ديبار دي فورسا بور لو باني دو تولا. وباني كتعني نفس المعنى ديال بريزون يعني السجن خاص بالناس اللي محكومين بالاعمال الشاقه. سامير يعني النساء اللي كيهز ليهم الهم لو كونداني هي الام ديالو سامير. انا غير كتبت لكم لاج اما السؤال ما كيطلبش نهائيا لاج. صافام الام ديالو و صافي ماغي وبنته اللي عندها 3 سنين. قدمناهم من الاكبر سنا الى الاصغر سنا ما هما ما قالوش لي نذكر السن فقط للتذكير. بنته عندها 3 زون يعني ماغي بنت لو كونداني في العمر ديالها 3 سنوات. Comment le milieu carcéral est-il décrit؟ يعني كيفاش داك الوسط السجني وصفوا لنا لو كونداني. Pourquoi le narrateur fut transporté à l'infirmerie؟ علاش لو كونداني تم النقل ديالو لداك المستوصف ديال السجن. Quelle chanson vient-il d'écouter dans l'infirmerie؟ وشنا هي الاغنيه اللي سمعه هو كاين في الانفيرموري؟ En quelle langue est-elle chantée؟ واش من لغه تم الغناء ديال هاد الاغنيه هادي؟ المكان السجني توصف بطريقه اللي هي سلبيه. il est décrit de manière péjorative ça veut dire dévalorisante يعني بطريقه اللي هي سيئه. ورانا لو كونداني غير المساوئ ديالو. لو كونداني ديالنا علاش داوه المستوصف؟ باسكو سي ايفانوي حيت سخف يعني ملي شاف دوك الناس المسؤولين كيتعاملوا بطريقه خايبه مع لي فورسا صافي هو يسخف وداوه للانفيرموري. لو كونداني ديالنا ملي كان في الانفيرموري سمع واحد الاغنيه اللي هي اون شونسون دين في دو 15 واحد الاغنيه اللي غناتها واحد البنت اللي عندها 15 سنه وغناتها اون نارغو باللغه ديال السجناء ماشي باللغه العاديه ديالنا. Quel est l'argument contre la peine de mort que l'auteur a souligné dans la majorité des chapitres؟ اشنا هي الحجه اللي ضد حكم الاعدام اللي شار لها الكاتب فيكتور هيغو في اغلبيه الفصول؟ هي المعاناة النفسية ديال حكم الإعدام. Quel état d'esprit avait le narrateur avant la proclamation de la sentence؟ Pourquoi؟ يعني كيفاش كانت الحالة النفسية وكيفاش كان التفكير ديال لو كونداني قبل ما يسمع صدور الحكم عليه بالإعدام وعلاش؟ Comment le narrateur appelle-t-il le journal qu'il écrivait؟ Le narrateur في le chapitre 6 قرر أنه يكتب لو جورنال انتيم ديالو وعطاه واحد الاسم يعني باش سماه بالضبط. Pourquoi l'auteur n'a pas cité l'identité du condamné؟ وعلاش الكاتب فيكتور هيغو ما عطاناش الهويه ديال لو كونداني؟ شوفوا الاجوبه ديال هاد الاربعه ديال الاسئله الاخرين. لارغومون اللي هو ضد حكم الاعدام واللي شار ليه فيكتور هيغو في اغلبيه الفصول هي لا سوفرونس مورال المعاناه النفسيه دو ا ليدي دو لا كونداناسيون امور اللي كتسببها فكره حكم الاعدام. سؤال موالي سولونا كيفاش كان ليسبري ديال لو كونداني قبل ما يسمع حكم الاعدام. إلي اوبتيميست كان متفائل باسكو فوزيبو حيت كان الجو جميل.
لو كونداني سمى اليوميات ديالو باليوميات ديال المعاناة. علاش فيكتور هيغو ما عطاناش معلومات على الشخصيه؟ فيكتور هيغو a voulu laisser son personnage anonyme pour qu'il représente tous les condamnés à mort. يعني بغى يخلي الشخصيه مجهوله باش انه يمثل جميع دوك الاشخاص اللي محكوم عليهم بالاعدام سوا كوبابل او نو. نتمنى انكم تكونوا جبتوا اغلبيه ديال هاد الاسئله صحاح، والى اللقاء الى فيديو مقبل ان شاء الله والى معلومه جديده.